بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بحضراتكم معانا في فيديو جديد من فيديوهات أرت ديزاين. هنعرف النهاردة مع بعض طريقة إزاي نعمل تصميمات الشرايح زي دي، زي ما احنا شايفين حضراتكم كده، باستخدام برنامج الراينو. طبعا من غير استخدام الإضافة بتاعة الجراسوبر. طبعا الجراسوبر دي طبعا إضافة على الراينو، بس احنا هنحاول نستخدم الأشكال البسيطة، الشرايح البسيطة دي. تمام، نبدأ مع بعض نعرف هي بتتعمل ازاي. ندلت الأول ده. تمام، هنبدأ الأول نرسم خط عادي كده. مثلا نرسم خط هنا كده مثلا اهو. الخط ده هبدأ أعمل له كوبي، هكتب الأمر كوبي هنا، هيبدأ يعمل كوبي معايا. مثلا أول حاجة على مسافة 100. طبعا هنا بالسنتي لأن أنا في الأول مختار سنتي. تاني خط هيبقى 200. التالت 300. يعني عندي 4 خطوط رئيسية. نبدأ مع بعض نعرف حاجة. طبعا الخط زي ما احنا شايفين كده نقطتين وزاوية واحدة بين الاتنين، ده البناء الأساسي للخطوط، أي خط. طيب أنا عشان أعمل انسيابية زي ما احنا كلنا عارفين لازم يبقى فيه خطوط زيادة أو نقط كنترول زيادة. هبدأ أعمل حاجة اسمها ريبيلد للخطوط دي كلها مع بعض باستخدام أمر اسمه ريبيلد كيرف. هنلاقيه هنا في الكيرف تول، أو ممكن نجيبه من هنا من التاب اسمه كيرف تول، أو ممكن أكتبه هو ريبيلد كيرف، أو ممكن أكتبه في الكوماند. خلينا نبدأ مع بعض كده. نجيب من هنا أدي ريبيلد. مش هحضركوا كده ولا الديفولت بتاعه زي ما احنا قلنا بوينت كاونت، عدد النقط 2، ديجري 1. لا أنا هخليه 5 و3. تمام، وأقول له أوكي. طيب أنا عايز أظهر كنترول بتاع الخطوط اللي مش ظاهرة دي. هاجي هنا وأقول له شو أوبجكت كنترول بوينت زي ما أنت شايف حضرتك كده. طيب ده خط، أبدأ أحركه كده. آخد الاتنين دول، النقطتين دول، وأبدأ أرفعهم كده، وآخد النقطتين دول وأبدأ أرفعهم كده. آخد مثلا النقطة دي. طبعا ده حضرتك بقى إيه الشكل بقى حسب ما أنت عايز. طيب قبل ما نكمل مع بعض في حاجتين عايزين نعرفهم مع بعض. أول حاجة السلكت، بالظبط زي الأوتوكاد، زي برنامج ارتكان، الراينو السلكت بتاعه مربع السلكت اليمين، الاتجاه اليمين، أي حاجة بيمر بيعمل سلكت. من الشمال ما يعملش سلكت، لازم الاحتواء الكامل.
ده بالنسبة للسلكت. طيب لو أنا حبيت نشرح حضرتك كده، أنا رفعت النقط اللي فوق دي. طب لو أنا جيت هنا أرفع من هنا كده وعملت كده وجيت بصيت ما اترفعش. عشان أرفع معانا وأنا على البرسبكتيف بدوس على الكنترول وبرفع لفوق. نشرح حضرتك كده. تمام. احنا هنا على برسبكتيف اللي هي الرؤية الطبيعية. تمام. نشرح حضرتك كده، دي رؤية طبيعية لنقطة الأفق. يعني لو عندي نقطة هنا كده مثال، يعني نقطة الأفق، فكل الأشكال بتاعتي كل حاجة عندي رايحة للنقطة دي زي سكة القطر، كله متحرك أو كله رايح للنقطة دي. خلينا نكمل مع بعض بقى الشرائح. أنا عملت كده ب4 خطوط رئيسية. طيب استخدام أمر، أول حاجة ريبيلد، وبعدين غيرت الشكل. في أمر تاني بقى استخدمه اللي هو اسمه join between two curves. ايه الأمر ده بيعمل ايه؟ الأمر ده بيجيب المسافة بين الاتنين دول، بين الخطين الأساسيين دول عندي، ويبدأ يقسمها خطوط بداية من الشكل ده انتهاء بالشكل ده. طيب الخطوط دي يعني أنا بديله أرقامها عددها يعني، وهو بيقسم على المسافة. خلينا نشوف مع بعض. join between هنا قال لي ايه؟ select start and end. ده الستارت وده الاند. تمام. النمبر هنا 10، واقول له انتر. ده انت شايف كده غلط كده معايا، انا كنت شايفين معايا كده، بدأ من هنا وانتهى هنا. هعيد الامر تاني، هدوس كليك يمين يبدأ يعيد الامر معايا، اقول له انتر كمان مرة، كليك يمين الستارت ده الاند، اقول له انتر. حضرتك كده معايا الواير فريم بتاعي والخطوط بتاعتي. طيب لو انا عايز اخفي البوينت، كنترول كليك يمين هنا كده، كليك يمين هنا اخفي. ده معايا الشكل. طيب هبدأ اعمل الخطوط دي اكسترود. اكسترود. طيب هبدأ اعمل اول حاجة التخانة. انا عايز مثلا التخانة 2.5 سنتي. تمام. قمت قايل له اوكي. انا عندي التخانة بتاعتي هنا هنا كده. طيب هبدأ اخفي معايا الخطوط زي ما انت شايف حضرتك كده، الخطوط هنا متحددة، هبدأ اخفيها، ادوس هنا hide object اختفت. طب لو هي موجودة كده تمام، انا عايز اخفيها وهي كده بقت خطوط والسيرفيس معايا موجودين. ماشي. طيب هعمل ايه؟ هنا السلكت، هدوس هنا اهو. تمام. واقول له سلكت كيرفز. تمام. واختار مع السلكت كيرف. طبعا اقفل الاول السلكت اللي انا عامله، سلكت كيرف، واقول له هايد. بقى معايا هنا السيرفيس بس. نعمل لهم سلكت واعمل لهم برضو اكسترود، بس المرة دي مش اكسترود، اعمل اكسترود سيرفيس. تمام. طبعا
الاكسترود بتبقى بالاتجاه الرأسي للسي بلين. لا انا عايز اغير بقى الدايركشن، الاتجاه بتاعي، واقوم جاي اعمل الدايركشن عرضي. تمام. واجي اقف على النقطة دي اللي هي نقطة الصفر بتاعت الدايركشن بتاعي، وابدأ اشوف انا عايزه بعرض كام الواحد. مثلا كده. طبعا ممكن اكتب المسافة فوق. هنبدأ مع بعض كده يعني ايه. هبدأ برضو اخفي من هنا السيرفيس عشان يتبقى معايا البولي سيرفيس معايا ده. ده اسلوب بسيط كده ان احنا نعرف نعمل الشرائح. تمام. استخدمها بشكل تاني مثلا، وانا عندي دايرة اهي، وادي دايرة تانية، وهبدأ مثلا اعمل الدايرة دي كده، كده الدايرة اللي جوه برضو. ممكن اعمل له روتيت. كده مثلا عندي الشكلين دول. هبدأ مثلا ارفع الشكل الخارجي ده كده. تمام. المسافة، طبعا المسافة اقدر احددها، طبعا اكتبها او احددها عن طريق ان انا بروح هنا من الصفر وابدأ اعد مربعات الفرونت، وابدأ ارفعها زي ما انا عايز. ماشي. احنا بس نوري الفكرة. هبدأ الاتنين دول هبدأ اعمل لهم توين، زي ما انت شايف كده. ده واحد، ده اتنين. تمام. 10 وماله. اوكي. ده الواير فريم بتاعي، الخطوط بتاعتي، زي ما انت شايف حضرتك كده. طيب نبدأ برضو نفس الأسلوب التاني، نعمل له اكسترود. تمام. المرة دي بقى هنعمل ايه؟ نعمل حاجة، هنقول للسوليد ده اهو نخليه نو، عايزينه حلقات مفتوحة، يفضل مفتوح. تمام. وهنخلي مثلا الارتفاع مثلا نشوف كده 2 سنتي، لا صغيرة مثلا 5. ماشي. طيب دي حلقات كده. ماشي. طيب
هو عامل لي ده، مش عامل له بقى المرة دي اكسترود، لا أنا هحاول أعمل له بأسلوب الأوفست. تمام، أجيب هنا وأعمل أوفست. تمام، أقول له مثلا الأوفست 3. نشوف كده النتيجة. تمام ماشي. الحالة مثلا صغيرة، ممكن كنترول زد. تمام، وأعمل أوفست تاني، وأعمل مثلا 7. تمام، دي طبعا اللي بستخدم بقى في أشكال الترابيزات الشرائح، أشكال الشرائح. تمام، بدون استخدام الجراس هوبر. طبعا هو الجراس هوبر طبعا احنا عارفين هو إضافة في برنامج الراينو، بس طبعا يعني إيه، أنا حاجة أقدر أعملها بدون استخدامه يعني أحسن. زي أنت شايف حضرتك كده. تمام، دي بقى الترابيزات. ممكن بس طبعا حضرتك هنا المسافات تبقى لازقة، يعني سوري، تبقى مفيش فواصل. تمام، ممكن إن أنا بعمل حمل بيشيل الحلقات هنا. دي طبعا زي ما احنا شايفين كده. لو أنا جبت الإيماب هيقول لي سيلكت للشكل اللي أنت عايزه، تعمل إيماب. تمام، أقول له ده مثلا. تمام، وأقول له أدد. أدي الشكلين نعمل لهم إيماب. تمام، يعني ده مثال بسيط كده للريندر سريع كده. نشوف الشكل عامل كده. ده أسلوب سريع كده إزاي نعمل تصميمات الشرايح أو البرامتريك ديزاين البسيطة. نكررها تاني، البسيطة. تمام، اللي هي بتستخدم أغلبها في صناعة الأساس والكلام ده، يعني ترابيزة، آه، ركنة، أي حاجة بتتعمل. كان شايف إنها ما تستخدمش الجراس هوبر. تمام، فتقدر تستخدم كده، بتوفر معاك برضو وأسرع وأسهل. أتمنى إن يكون وصلت معلومة تفيدنا. لو عجبتك المعلومة وعجبك الفيديو، دوس اشتراك للقناة واعمل شير للفيديو، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.